لكن الكلام اللي قاله الدكتور الكلام اللي قاله الدكتور انا أثني عليه. احنا ما نبي نصنع من جويهل كل يوم صانعين منه بطل، احرقنا خيمته ونجحناه، وبنفس الوقت الوضع حنا وضعنا كقبيله اكبر مليون مره من وضع جويهل. حنا لازم نوصل لراس العود، لازم يصير في وصول رساله للراس اللي فوق جويهل. فهذا الامر هذا المفروض اللي يحصل. فيا اخواني هذه منطقتكم واهلكم وعيالكم وحريمكم بنفس الوقت اللي في بيوتكم. هذه صالة اسمها صالة جاو ومنطقة صباح الناصر. هذه ما تؤدي الرسالة اللي احنا نبيها. الرسالة اللي نبيها توصل من خالد قول اسمه. خلنا كمل كلامي. نروح لمجلس الأمة ونجتمع وبعدين نروح لوزير الداخلية وبعدين نروح لمجلس الوزراء وبعدين أنا ثني على كلام مبادرة ناصر. 30 رجال يجتمعون ويسكرون ملف الجويهل بالطريقة اللي احنا نشوفها. لا نحترم أي واحد. لا يقولون قانون، لا يقولون مجلس أمة، لا يحميه تحميه كل هالرجال. لذلك ناصر عايد اسمع انا اكمل لك. كل قبيلة مزير دعاكم ناصر عايد يوم الخميس عنده بوليته. كل قبيلة مزير وال30 هذول كلهم وجيهنا يسكرون ملف الندل واللي وراه. تعال من اولهم انا. إذا اللي أنا لي خاطر عنده بس اليوم بنجتمع مجموعة أشخاص وأنا بطلب منهم باسمكم إنه والله نروح للأمير مثل ما قلنا المرة اللي طافت. بس عباد اللي ما يرضى يروح تقول اسمه. ما وافقوا. اي تقول اسمه. ما وافقوا والله نذكرهم بالاسم. ايوه قول قول كلمت فلان وفلان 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 وما وافقوا علشان نخلص من هالدوامه. إن استقبلوني كان بي هم استقبلوني بعود لنفس الساحه واقول ترى انا ما فتحوا لي الباب. ساعتها سوينا كل اللي نقدر عليه. بعد نطبق القانون بدينا يا ابو محمد. معلش خلني اقول هم يبوننا نسوي هالشغل. تدري لو الحين لو نفترض ان رحنا البيت ولا شيء يبي يقبضون عليكم ويجون يساومون مثل اللي صار المره اللي طافت. انا قلت اكثر شيء اقدر اسويه اني اتنازل عن حقي ورفضوا الاشخاص وهذه ما كانت سر. لكن احنا ما نبي المساله بعد يطقوننا ويستفيدون. اللي صار اولا ما هو شيء يقلل من قدركم ولا كرامتكم. يعني معلش هذا واشكاله ما هو ند ولا خصم. في يوم من الايام كان هذا الكيان ينازع دول، ما ينازع افراد. هذا وفلان وفلنتان وفلانه. زين لو بكره شالوه وحطوا لنا مره بداله ايش بنسوي؟ فهذه مشكله بالنسبه لي.